السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je suis أحمد اليعقوبي. أنا هنا إن شاء الله الرحمن الرحيم نحاول إن شاء الله نقدم واحد الشرح لي سيري دو فوريي. هذا لي سيري دو فوريي هو درس بسيط، لكن الأهم ديالو ليس حساب معاملات فوري. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تشوفوا هذا الشيء، ولكن لحساب يعني لي séries infinies. Ça veut dire il faut avoir واحد لا ديفينيسيون بعدا على لي séries infinies. الوغ هنايا قبل ما نبداو في الكور ديالنا، إذن il faut avoir بعدا واحد لا ديفينيسيون ديال لا بيريود. حنا ديجا شفنا لا بيريود، إذن خصنا نشوفو واحد ديفينيسيون في لا بيريود. زعما شنو هي لا بيريود؟ الوغ سوا اف ديفيني فواحد لوفير دي كي انكلو دون ار الار. ياك حنا دابا كنخدمو بار، خلينا من سي ولينا اولومورف. داك الدرس مور هاد الدرس ان شاء الله الرحمن الرحيم. Alors, une fonction, f est une fonction. On dit que f est périodique s'il existe un t supérieur strict à 0. Un t c'est la période de f. Et quel que soit x appartient à d, et quel que soit x appartient à d, x plus t appartient à d. Et on a f de x plus t égale à f de x. حنا عندنا مثلا لا فونكسيون ديالنا هي الكوسينوس هي الكوسينوس. ياك الا لاحظتوا معايا كوسينوس اكس واش كيساوي لنا كوسينوس اكس بلس دو بي ولا لا؟ كيساويها. اذا دو بي هو بيريود ديك لا فونكسيون ديالنا. تي ابلي اون بيريود دو اف. لو بلو بوتي الوغ هنايا واحد il faut faire attention. Le plus petit t, ça veut dire que راه ما كاينش هي 2 بي، راه كاين 4 بي، كاين 3 بي، كاين 6 بي. يعني حنا كنشوفو لو بلو بوتي t supérieur strict à 0 qui vérifie que f de x plus t égale à f de x pour n'importe quel x appartient à l'ouvert d et appeler la période de f. Alors هذه واحد لا بروبوزيسيون لي يمكن نقول جينيرال، يعني pour n t. Si f est périodique de période t, alors quel que soit x appartient quel que soit n appartient à z, pas de x, quel que soit n appartient à z, f de x plus nt égale à f de x. Alors, pour faire attention, n appartient à z. باش نمونطريو هاد l'expression هادي، باش نمونطريو عليها. Alors, n appartient à n. Ça veut dire n appartient à z, pardon. Ça veut dire que n appartient à n, et n appartient à z moins. Ça veut dire il faut développer le z sous forme deux ensembles باش نمونطريو. يعني لحقاش حنا غادي نستعملو الريكورونس باش نخدمو بالريكورونس، خصنا نخدمو في n. Donc, pour n appartient à n, on va montrer que par récurrence que f de x plus nt égale à f de x. Pour n égale à 0, la première condition de raisonnement par récurrence. Pour n égale à 0, c'est vrai, oui. Supposons que c'est vrai pour n, ça veut dire pour n appartient à n. Et montrons que cette proposition est vraie pour n plus 1. On supposons que c'est vrai pour n. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que f de x plus nt égale à f de x راه تفيريفيات، زعما راه كاينه. سيبوزينا حنا عندنا خصنا نمونطريو بان f de x plus n plus 1 t égale à f de x. حنا عندنا f de x plus n plus 1 t égale à f de x plus n t plus t
égale à f de x plus nt. Pourquoi? Parce que on a déjà que t est période et on a x plus nt appartient à d. Ça veut dire que quel que soit l'élément alpha appartient à d, alors f de alpha plus t égale à f de alpha. Et f de alpha plus t égale à f de alpha. Et on a par le récurrence بأن f de x plus nt égale à f de x. Donc la relation est vraie. Alors نشوفوا حنايا on va montrer par récurrence que quel que soit n appartient à n, f de x moins nt égale à f de x. لاحظوا معايا علاش حنا درنا هنا moins nt. alors غير باش نعطيكم الانتباه، راه واحد ليليمون الفا appartient à z moins ça veut dire que moins alpha appartient à n. حنا عندنا الريكورونس غير في n، دونك حنا باش نيفيتيو داك ليليمون نيجاتيف، باش نيفيتيو ليليمون نيجاتيف في الريكورونس حنا درنا موان ان تي. هنا درنا موان ان تي باش نوضحوا بان هذاك الموان ان راه ابارتيان ا زد. الوغ لو ميم ريزونمون finalement on trouve que f de x plus nt égale à f de x. Des exemples: on a les fonctions sinus et cosinus sont périodiques de période de pi, soit f de x égale à cosinus 5x. Alors là on va montrer là on va trouver la période de la fonction. هنا درنا f de x plus 2 pi sur 5. هي normalement خصنا نديرو f de x plus t égale à f de x. حنا عاد كنلقاو t. هنايا غير واحد ليكزومبل سامبل، ولكن لا ريغل جينيرال، لا ريغل جينيرال شنو كنديرو حنايا؟ كنديرو f de x plus nt ولا plus t égale à f de x et on cherche t. donc هنايا f de x plus 2 pi sur 5 égale à cosinus le 5 fois x plus 2 pi sur 5. ça veut dire cosinus 5x plus 2 pi. هذه عبارة خاطئة. cosinus 5x plus 2p et 2p حنا عندنا déjà 2p. cosinus alpha plus 2p égale à cosinus alpha, ça veut dire égal à cosinus 5x. donc f est périodique de période de pi sur 5. alors هنايا غادا ندخلو في série de Fourier. la série de Fourier باش يكون عندكم واحد العلم بان هاد لا série de Fourier كتكتب على شكل واحد لاصون، ولكن حنا ما عارفينها واش كونفيرج ولا ديفيرج. كونفيرج راه كاينين واحد لي كونديسيون ديالها، ديفيرج راه كاينين دي زوتر كونديسيون. الوغ هاد لا سيري بواحد معنى عام كتكتب على شكل A0 plus A1 cosinus x plus B1 sinus x plus A2 cosinus 2x plus B2 sinus 2x plus jusqu'à AN cosinus nx Bn sinus nx. لاحظوا معايا علاش حنا ما درناش B0 plus B0 باسكو حنا عندنا اشاك كويفيسيون راه مربوط بواحد الكوسينوس والسين ياك. الوغ حنا عندنا A0 راه مربوط بكوسينوس 0 كوسينوس 0x ياك. A1 مربوط بكوسينوس 1x، A2 مربوط بكوسينوس 2x jusqu'à AN مربوط بكوسينوس nx. ايوا غوماركيو معايا بان الا درنا في السينوس درنا B0 مربوط في سينوس 0x. الوغ سينوس 0x ايكال سينوس 0 ايكال 0، دونك B0 ما كايناش. بلوس يسون زعما واحد لاصون ما عرفناش فين غادا، انفيني يا اما انفيني يا اما واحد غادا حتى لواحد ليليمون ال ولا ما عارف. حنا عاد نشوفوا داكشي. الوغ يمكن نكتبوا على شكل A0 بلس لاصون. لاحظوا معايا هاد لاصون هادي n supérieur ou égal à 1. ça veut dire حنا هنايا علاش ما درناش من n فاغي 1 jusqu'à plus انفيني؟ لا حنا ما عارفينش واش هاد لاصون هادي كونفيرج ولا ديفيرج، ما عارفينش شنو تابعها. avec AN appartient à R pour N appartient à N et Bn appartient à R pour N appartient à N étoile. voilà le Bn. ميمكنناش نكتبو، ماشي ميمكنناش، حنا يمكن نكتبو A0 يمكن نكتبو B0 ولكن B0 ما كايناش، فهمتي؟ دونك ها هي لا غومارك هنايا كتوضح لنا فوقاش نكتبو
plus l'infini. Si la série de Fourier A0 plus la somme de n varie 1 jusqu'à plus l'infini de AN cosinus nx plus Bn sinus nx converge et sa somme est f de x. Ça veut dire que had A0 plus had la somme hadi égale à f de x. Aïe. Alors f est périodique de période de pi. هنايا قال لك إلا كانت هذه كونفيرج يعني هاد لا سوم هادي كونفيرج راه عاد كناخدو حنايا واحد الاكس كينتمي لدي دو اف ياك، لان حنا في الاول الا ما كناش عارفين واحد لا سيري واش كونفيرج ولا ماشي كونفيرج يمكنها تكون ديفيرج في واحد البوان اللي حنا نعطيوه لها وتقدر ديك لا سيري ديفيرج زعما تبعد لنا هنايا. اذا حنا حتى كنشوفو حتى كنحطو الكونديسيون ديالها حتى كتكون كونفيرج عاد يمكننا نشوفو واحد ليليمون ديالها. alors f est périodique de période de pi et on a f de x plus de pi égale à 0. هنايا دابا هنا شنو المرحله ديالنا هي زعما هادي واحد بتي ديمونستراسيون ديال زعما كنفيريفيو بان f de x plus de pi égale à f de x فواحد السوم انفيني. ديفينيسيون سواء دابا هنايا غادي نتعرفوا على لي كويفيسيون ديال لي فوري. soit f une fonction de pi périodique intégrable sur moins pp. alors باش نوضح لكم بان la première définition كنديروا واحد définition particulier يعني هي في واحد الانترفال moins pp ولكن ابري غادي نخدموا في واحد الكاج جينيرال moins ln. راح نشوفوا داكشي ان شاء الله الرحمن الرحيم. إذا on pose que A0 égale à 1 sur 2pi l'intégrale moins pp f de x. Pour n appartient à n étroit, on a à n égale à 1 sur pi l'intégrale moins pp f de x cosinus nx dx et bn égale à 1 sur pi l'intégrale moins pp f de x sinus x d de x. Où A0, AN, Pn sont appelés les coefficients de Fourier associés à f. Alors واش هادشي غير جابو غير هكاك؟ لا، هادشي كاين ديمونستراسيون ديالو. إذا هنايا باش يمكننا حنايا ما دايرينش هنا ديمونستراسيون لحقاش داكشي ديريكت. باش تشوفوا معايا باش نوريكم ديمونستراسيون. لاحظوا معايا كيما قلت لكم هنا ماشي داير لا ديمونستراسيون باش زعما يشوف هاد ان ملي جات ازر ملي جات. لاحظوا معايا بان لا سيري دو فوري كتكتب على هذا الشكل كونفيرج اي سا سوم اف دو اكس ايكال هذا الشكل ياك. الا ضربنا اف دو اكس فوا كوسينوس ان اكس تجيك ا ان كوسينوس او كاري ان اكس بلس بي ان سينوس او كاري سينوس فوا كوسينوس ان اكس لا سوم بطبيعه الحال. الوغ هي باش نوضحوا واحد القضيه فاش كنانتيغريو على واحد السوم انفيني راه كاين دي كونديسيون. راه لانتيغرال د لا سوم ماشي دائما كيساوي لنا لا سوم د لانتيغرال. علاش؟ حنا عندنا دي كونديسيون ما كاينينش في هاد لي سيري فوري. حنا اعتبرنا بان هادي كونفيرج خصها تكون كونفيرج يونيفورميمون. هادي واحد لا كونديسيون كتقرا من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا داكشي علاش هنا ما داروش ديمونستراسيون واعتمدوا على هذا الشكل هذا، اعتمدوا على هاد لي كوفيسيون ديريكت سافيدير كو كالكول ديريكت. الوغ حنا هنا نكملوا غنحاول ان شاء الله الرحمن الرحيم الحصه الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم ندير لا ديمونستراسيون. نشوفوا دابا نكملوا بور ne perdre pas le temps. Si cette série converge en un point x, alors sa somme est notée par les guillemets f, les crochets f x égale à 0 plus la somme n varie à jusqu'à plus infini à n cosinus nx plus bn sinus nx. هادي إلا كانت لا سيري كونفيرج في واحد البوان x. alors وإلا كانت pour tout x appartient à r غنديرو الكروشي f x égale à f de x. on dit que f est développable en série de Fourier. هنايا باش نشوفوا واش لا سيري دو فوري ديفلوبابل ولا لا ياك، حيت الا ما كانش ديفلوبابل ما يمكنناش نكتبوا ا0 بلس لا سوم انفيني
ان كوسينوس ان اكس بلس بي ان سينوس ان اكس ونعطيو هذه ايكال اف دو اكس. لا، الا ما كانتش ديفلوبابل يعني راه هذيك لا فونكسيون راه ما عندهاش واحد ديفينيسيون في واحد البوان، يعني ما معرفاش في واحد البوان، وديك البوان الا حيدناها من داك لانترفال راه يمكننا نقولوا اف اي ديفلوبابل في داك لانترفال ابار ديك البوان، ولكن في ديك البوان لا. غومارك هنا غادي ندخلوا للحالات. الوغ كيفاش الحالات؟ سافو دير لا ناتور دو لا فونكسيون سوا بير سوا امبير. الا كانت بير الا كانت امبير كاين كالكول فاسيل بلا ما نعاودو. مثلا كاين مثلا الا كانت مثلا بير كتكون واقعيه، كتكون مثلا بي ان ايكال زيرو بلا ما نعاودو نحسبوها ولا فهمتي. اذا سي اف اي بير سيتادير كو اف دو موان اكس ايكال اف دو اكس. لاحظوا معايا دايرين لي واحد السام بان سور موان بي بي سافو دير كو سور واحد الانترفال موان ا واحد لا فونكسيون الا كانت بير عندنا واحد لانتيغرال من موان ا ل ا. هذه قاعده لانتيغرال من موان ا ل ا دو اف دو اكس دي دو اكس ايكال 2 فوا لانتيغرال من 0 ل ا اف دو اكس دي دو اكس سي اف اي بير اي ايكال 0 سي اف امبير. هذه لا ريغل ديالها سا ديمونستراسيون ديالها شونجمون دو فاريابل داكشي الاخر. الوغ سي اف اي امبير كي كو سوا ان ابارتيان ا ان ايطوال. لاحظوا معايا الا كانت اف بير دابا غادي نستعمل واقيلا ماتيب باش نوضح لكم. نمشيو ندير ديمونستراسيون باش ندير ديمونستراسيون على بي ام. قلنا سي اف اي بير الوغ اف موان اكس ايكال اف دو اكس اي كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان ايطوال لو بي ان ايكال زيرو. الوغ كيفاش البي ان ايكال زيرو؟ البي ان اكوا ايت ايكال 1 سور بي لانتيغرال من موان بي بي دو اف دو اكس سينوس ان اكس. الوغ لاحظوا معايا قلنا اف اي بير هي اف اي بير multiplié par واحد la fonction impair اللي هي sinus. Alors le pair fois l'impair égale l'impair. ياك. Alors l'intégrale من موال a d'une fonction impair, qu'est-ce qu'on a dit? Égale à 0 si f est impair. Alors le Pn égale à 0 quel que soit n appartient à n étoile. Et le A0 à quoi est égal. لاحظوا معايا لو A0 شحال شفناه كيساوي لنا 1 sur 2 pi l'intégrale من موال pi pi f de x t de x. وحنا عندنا f est pair. هيا في هاد الكا هادي f est pair. Alors si une fonction pair l'intégrale من موال a ل a ديال f de x t de x égale à 2 fois l'intégrale من 0 ل a ديال f de x t de x. اللي هنايا غتختزل واحد جوج مع جوج وغتعطيك 1 sur p l'intégrale من 0 ل p f de x t de x. Et pour n supérieur ou égal à 1, ça veut dire que nous avons un cas particulier pour n égal à 0 et pour n supérieur ou égal à 1, ça veut dire 2 sur pi, l'intégrale de 0 pi, f de x cosinus n x d de x. إذن شي حاجة سهلة. علاش؟ لأن ان شنو كتساوي لنا 1 sur pi وحنا عندنا f est pair و cosinus est pair, pair fois pair, ça donne pair. Et l'intégrale من moins a d'une fonction pair égale à 2 fois l'intégrale de 0 à 1 ديال هذيك لا فونكسيون. إذا si f est impair غادي تقلب الآية. Ça veut dire que f de moins x égale à moins f de x. Et quel que soit n appartient à n égale à 0. Ou quel que soit n appartient à n étoile, Pn égale à 2 sur pi l'intégrale de 0 pi f de x sinus nx. هذه حاجة سهلة. إذا واحد l'exemple, soit f la fonction de pi périodique définie sur moins pi pi par f de x égale à la valeur absolue de x. Trouvez la série de Fourier associée à f. Alors, قالك دابا trouver la série de Fourier associée à f. قالكش واش f est développable ولا لا. داكشي الترتيب. On a f. Alors أول حاجة كندرسو في هاد لا فونكسيون هادي واش بير ولا امبير بور فاسيليتي لو كالكول ديالنا بلا ما نعاودو نحسبو هادي وهادي. عندنا f de moins x égale à f de x. Alors f est pair sur moins pp directement quel que soit n appartient à n étoile le pn égale à 0.
et le A0 égale à 1 sur P l'intégrale 0 P f de x de x est égal à 1 sur P l'intégrale 0 P. alors هنايا ها لا فونكسيون ديالنا نطراسيون حنا عندنا واحد الانترفال موان بي بي ياك لا فونكسيون ديالنا كيف ما كتشوفوها قال لك سوا اف لا فونكسيون دو بي بيريوديك سا فيدير كو هادي غادي تمشي بواحد يعني فواحد الشكل دايره بحال دبليو كتمشي هكا بدبليو لاحظتوا هادي دو بي بيريوديك اذا ها موان بي ها زيرو ها بي اذا ما بين قال لك ا زيرو ايكال 1 sur بي من 0 بي اف دو اكس دو اكس باسكو اف اي بير ايكال 1 sur بي l'intégrale 0 بي اكس علاش اكس الوغ كيلي يعني كيلي لو سين ديال هاد لا فونكسيون هادي من 0 ل بي اذا من 0 ل بي كنلاحظوا بان موجب اكس ومن 0 ل موان بي موان اكس اذا 0 بي ايكال اكس اذا ها هو الانتيغرال العادي ولا عندنا ايكال بي سور 2 اذا ا 0 ايكال بي سور 2 et le an égale à 2 sur p l'intégrale de 0 p f de x cosinus nx égale à 2 sur p l'intégrale من 0 p f de x كتساوينا x من 0 p x cosinus nx كاين اللي هنا كيدير ديك القضيه ديال البيس لان هي البيس كتعاون بواحد النسبه وكاين اللي كيخدم ديريكتومون الانتيغرال بار بارتي اللي هو راه البيس راه نيت بار بارتي كاين اللي كيخدم لي انتيغرال بار بارتي ديال x الوغ هنايا غادي نخدمو intégration par partie, on obtient que an égale à 2 sur p n au carré, facteur de moins 1 à la puissance n moins 1. Alors, mi j'ai cette moins 1 à la puissance n, finalement, qu'est-ce qu'on obtient? On obtient 1 sur n au carré, cosinus nx, mais 0 p. Ça veut dire que 1 sur n carré, cosinus, a dit np, mais de p, np, moins 1. Et le cosinus np, déjà, on a moins 1 à la puissance n. Et sinus np égale à 0. هذه خصكم تعرفوها هاي sinus np égale à 0 cosinus np égale à moins 1. alors هنايا هذه هي ان ديالنا هاد ان هذه هاد ان هذه معرفه غير في ان سوبيريور او ايكال 1 بوغ ان ايكال 0 عندنا ا 0 ديالنا ماشي حتى كنحسبوا ا ان عاد كنمشيو كنحطوا ا ان شحال كتساوي كنحطوا بوغ ان ايكال 0 ها شحال عندنا شحال لا حتى كنحسبوا ا 0 بوحده عاد كنديرو اذا من بعد شنو كنقولوا لا سيري دو فوري اسوسيي ا اف اي بي سور 2 بلس لا سوم دو ان سوبيريور او ايكال 1 دو 2 سور بي ان او كاري يعني لو ا ان cosinus nx plus bn sinus nx et on a déjà bn égale à 0. Alors, on a développé une série de Fourier. Alors, c'est quoi le problème de la partie هذه باش ندخلو التيوريم دو ديريكلي التيوريم دو جوردان هاد لي دو تيوريم هما الاساسيين في هاد الكور هذا باش عاد نشوفو حنايا لا فونكسيون ديالنا هاد لا فونكسيون سيري دو فوري كومبلكس هذه اضافيه لان الاكثريه كيستعملوا هذاك الشيء اللي قرينا اذا نشوفوا شحال باغي نوصف هذاك الشيء علاش اذا على بركه الله اذا بسم الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا شنو هو البروبليم اذا سوا f une fonction de p périodique est-ce que la série de Fourier associée à f واش هاد لا série de Fourier associée à f واش converge vers un point x ça veut dire واش toujours converge vers un point x si cette série converge vers un point x est-ce que sa somme est égale à f de x يعني إلا كانت converge في واحد البوان x واش هذيك لا somme يعني لي كروشي f de x égale à f de x alors هنايا كيجي ديريكلي كيوضع لنا واحد التيوريم كيجي جوردان كيوضع لنا واحد التيوريم شنو هو التيوريم ديال ديريكلي سوا f une fonction de p périodique bornée sur moins pp يعني كيفاش bornée sur moins pp يعني محدوده في داك الانترفال يعني ماشي واحد لا فونكسيون ديال شحال محدوده في واحد الانترفال
moins pp. On suppose qu'on peut partager l'intervalle. يمكننا داك الانترفال ديال اللي عندنا موان بي بي يمكننا نخرجوا منه بزاف لي زانترفال، يعني واحد نومبر فيني d'intervalle alpha i plus a avec alpha i égale à moins p et alpha i plus a égale à p. Là, pardon. Alpha i plus 1, le i varie de 1 jusqu'à n moins 1. Alors le alpha 1 égale à moins pi, alpha 2, يعني alpha 1, alpha 2 راه intervalle, عرفتني alpha 2, alpha 3 راه intervalle, يعني on peut partager l'intervalle moins pi à plusieurs, يعني بزاف ديال les intervalles. Sur chaque intervalle, هذه اللي مهمة, sur chaque intervalle, les fonctions f et f' sont continues et les limites à droite et à gauche de f et f' en tout point alpha i existent et sont finis. Ça veut dire que f est continu في هذا l'intervalle alpha i plus 1 يعني جميع les intervalles qui sont inclus sur l'intervalle moins pp ياك وتكون هذيك لا فونكسيون f اللي عندنا continue في point droite ou point gauche يعني la continuité d'existence et sans fin. Alors, là, quand on la série de Fourier associée à f converge en tout point x appartient à r et sa somme est la somme il est quand continue في le point x alors هاد la somme هذه كتساوي لنا f de x يعني si f est continue في point x la somme égale à f de x sinon راه كتبقى هذه كتبقى la somme f de x égale à f de x plus 0 plus f de x moins 0 sur 2. Et c'est quoi f de x plus 0 et c'est quoi f de x moins 0 ما تشوفاش بديك اللحظة ما تشوفاش بديك زعما ديك القطع راه تفاجأت ملي شفت بلس 0 لا راه f de x plus 0 راه يعني واحد لا ليميت كون واحد الفاريابل t tend vers x de f de x de f de t sachant que t tend vers x plus يعني t كبر من x هذه f de x plus 0 ماشي f de x plus راه f de x plus 0 هي f de x plus واحد سيغتا إبسيلون يعني زايدة شوية و f de x moins 0 هي f de x moins سيغتا إبسيلون. إذا هذه هي التيورم، هاد التيورم هادي غادي تبان في لي زيكزارسيس إن شاء الله. إذا شنو كيقول لنا عاوتاني التيورم جوردون؟ التيورم جوردون تقريبا لي ميم كونديسيون ولكن هنا سور شاك اوفير لا فونكسيون f بلاص حنا لا كونتينيتي ماشي بلاص زعما ما نقولو حنايا في يعني كونتينيو في جميع لي بوين كاين في الانترفال وفي الدروه وفي الكوش حنا كنقولو كنسبقو واحد الحاجه monotone. C'est quoi f est monotone sur chaque intervalle bien sûr sur chaque intervalle. C'est quoi la monotone? Ça veut dire soit croissant ou là décroissante ماشي تكون croissante ou décroissante là soit croissante soit décroissante et continue alors la série croissante ولا décroissante راه كنهضر على الانترفال ماشي زعما كنقول لك مثلا كرواسونت في الانترفال كرواسونت في الانترفال الاخر لا الا داك الانترفال خصك تشوف فيها اما كرواسونت اما ديكرواسونت. اذا لا série de Fourier associée à f converge en tout point x appartient à r et sa somme f de x égale à f de x plus 0 plus f de x moins 0 كيف ما قلت لكم هذه ديجا شفتها. Remarque si en plus f est continu à un point x هذه اللي قلت لكم قبيلات si f est continu au point x alors f la somme f x égale à f de x plus f de x sur 2 égale à f de x. Proposition. Alors si f vérifie alors هنايا غادي ندخلو عاد غادي نقولو f de x كتساوي لنا si f est vérifié les hypothèses du théorème de Dirichlet ou bien يعني وحده فيهم soit Dirichlet soit Jourdan et si f est en plus continu sur moins pp alors f est développable en série de Fourier يعني f دابا هنا يعني si وحده فيهم تفيريفيات كنقولوا بان f est développable en série de Fourier c'est-à-dire quel que soit x appartient à r la f de x égale à la somme f de x on a point x égale à 0 plus la somme infinie n égale à 1 jusqu'à plus infini de n à n cosinus nx plus pn sinus nx. Exemple
soit la fonction de P périodique définie sur moins P par f de x égale à 0 si x entre moins P et 0 égale à pi si x entre 0 et pi. Trouvez la série de Fourier associée à f. Est-ce que f est développable en série de Fourier? Alors, avant de commencer les séries de Fourier, avant de commencer de chercher les coefficients, il faut tracer la fonction. Ça veut dire la première étape, tracer la fonction pour faciliter le calcul. Et une fois qu'à tracer la fonction, le calcul sera facile. Alors, إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم نحاول إن شاء الله نكملوا هذا الكود ديالنا. كنا عاد استرحت شوية عفوا. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم نحاولوا دابا نخدموا هاد التمرين ديالنا. ألوغ وقفنا في développable. Trouver la série de Fourier associée à f. Est-ce que f est développable en série de Fourier? Alors la première question, نشوفوا واش لا فونكسيون ديالنا بير ولا امبير. باغ حنا عندنا واحد لا فونكسيون مجزأة ياك. بالنسبه للبير ولا امبير ميمكنش نحكم على هادي. علاش؟ لان بوز مثلا تعطي اف دو موان اكس اللي هي 0 si moins x appartient à moins p 0, ça veut dire que 0 si x appartient à 0 p. واش f كتساوي لنا 0 sur x appartient à 0 p؟ لا. الوغ هنايا نحسبو ديريكت لي كويفيسيون ديالنا. a0 égale à 1 sur 2 pi l'intégrale moins p pi f de x égale à 1 sur 2 pi. الوغ هنايا باش تلاحظوا معايا f عندنا اون فونكسيون واحد لا فونكسيون مجزأة، يعني ما بين موان بي 0 شحال كتساوي، ما بين 0 بي شحال كتساوي. سي اون فونكسيون مجزأة بحال هكا، الوغ في الانتيغرال ديالنا كنديرو شار. كيفاش زعما شار؟ يعني ميمكنناش نانتيغريو ديريكت من موان بي بي، لا كنانتيغريو من موان بي للزيرو، لحقاش من موان بي زيرو اف كاينه في شكل، ومن زيرو بي اف كاينه في شكل واحد اخر، عليها كنديرو شار. يعني 1 sur 2 pi moins p 0 plus 1 sur 2 pi 0 pi égale à 1 sur 2 pi 0 plus l'intégrale 0 pi pi d de x. Pourquoi? Parce que f égale à 0 sur moins pi 0 et f égale à pi sur 0 pi. Alors on intègre ça, ça donne pi sur 2. Le a1 égale 1 sur pi moins pi f de x cosinus x égale à 1 sur pi من الزيرو لبي. لاحظوا معايا من موان بي للزيرو ما كنديروش كاع اف، لحقاش حنا عندنا اف ايكال زيرو، دونك نبقاو نانتيغريو من زيرو بي. دونك الانتيغرال من زيرو بي ديال اف دو اكس كوسينوس ان اكس شنو كيساوي لنا؟ اف دو اكس ايكال بي، هنايا غتوضع اف بلاصه بي، اذا كتساوي لنا الانتيغرال من 0 ل بي ديال كوسينوس ان اكس والانتيغرال من 0 بي ديال كوسينوس ان اكس غتانتيغريوها هي 1 sur 1 sinus ان اكس entre 0 et p ça donne 0. اذا a1 égale 0. رانا نشوفو بي ان. بي ان égale 1 sur p l'intégrale من بي بي f de x sinus n x égale 1 sur p l'intégrale من 0 p p sinus n x égale moins 1 sur n p simplifie p مع بي moins 1 sur 1 cosinus nx، وهذه غادي تعطينا 1 moins 1 à la puissance 1 sur n. إذا بي ان شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1 moins 1 à la puissance 1 sur n quel que soit n supérieur ou égal à 0، و a n كتساوي لنا 0 ولكن a 0 كتساوي لنا بي. إذا سمحوا لي يا أخوان الكرام، إذا نحاولوا نكملوا هذا الكود ديالنا. إذا لقينا a n ولقينا بي ان دونك ولقينا A0 A1 ديالنا إيكال 0 شي A1 إيكال 0 ولكن A0 ما كتساويش 0 لأن A0 بوحدها. BN إيكال 1 moins 1 à la puissance 1 sur n، donc la série de Fourier associée à f égale p sur 2 plus la somme. لحقاش علاش حنا كنكتبوها هكا ما عارفيناش واش كونفيرج ولا لا. إذا لا فونكسيون ديالنا معرفة ما بين موان بي 0 la fonction égale à 0 وما بين 0 p la fonction égale à p. هاهي p. alors لاحظوا معايا بأن la fonction de p périodique. alors f de p f ديال p
فين معرفة بي؟ فين كاينة بي أو تساوي بي؟ هنا كاينة بي، لا مكايناش هنا أصغر قطعا. ألوغ هنايا باش نوضح لكم واحد الخاصية، اف دو بي أكوا إيت إيكال، بما أن دو بي بيريود يعني واحد البيريود دو اف، يمكننا نحولو بي لبي بلس دو بي ولا بي موان دو بي. ألوغ اف دو بي أكوا إيكال f de pi ياك moins de pi égale à f de moins pi ياك. بما ان حنا فاش كتبغي تحسب شي صورة ديال مثلا هنايا ديال هاد لا فونكسيون هادي f de pi وانت عندك لا فونكسيون ما معرفاش، اعلم بان راه ديجا عطينك واحد الانديكاسيون شنو هي دو بي بيريوديك. الوغ سوا تاجوتي دو بي سوا تنقص موان دو بي. الوغ حنا عندنا اف دو بي ايكال اف دو موان بي، اف دو موان بي راه عندنا ايكال زيرو. دونك هنايا غادي نطبقو واحد لي كونديسيون. شنو هما لي كونديسيون؟ سوا تطبق ديريكليت سوا تطبق جوردون، هي اغلبيه كتطبق جوردون. اذا دابا غادي نشوفو نطبقو هاد لا ريغل جوردون. اف بورني سور موان بي بي، ça veut dire que حنا عندنا هاد لا فونكسيون هادي اف ne dépasse pas pi, alors il est inférieur ou égal à pi. F est continu monotone sur moins pi0. alors هنا فين حنا عندنا المشكل؟ حنا عندنا المشكل في الزيرو. لاحظوا معايا الزيرو هنايا حنا عندنا مجزأة في الزيرو، اذا moins pi0 et 0 pi. donc par le théorème de Jordan, la série de Fourier associée converge quand tout point x appartient à R et sa somme égale. Voilà pour tout x appartient à R. Donc quel que soit x appartient à moins p0 union 0 p, يعني هاد la fonction هادي راه bien définie في هاد l'intervalle هذا à part 0. alors هنايا يمكننا نكتبو la somme f de x égale à f de x car f est continue sur ce ensemble ياك. il reste les points 0 et moins p. هنا فين كيقول لك la continuité في الدروات وفي الكوش ديال لي زانترفال خصها تكون. alors حنا عندنا la somme de point 0 égale à f de 0 plus 0 f de 0 moins 0. f de 0 plus 0 ça veut dire f de 0 plus f de 0 plus à quoi égale f de 0 plus هي هذه égale à pi et f de 0 moins égale à 0 يعني pi plus 0 sur 2 égale à pi sur 2. alors f de 0 égale à pi sur 2 ولا يني بلاتي حبس نشوف معايا f de 0 نيت f de 0 واش ايكالا بي سور 2؟ لا كتساويناش بي سور 2 كتساوي لنا بي. علاش؟ لان الزيرو فين كاين؟ ان انترفال كاين في هاد دوزيام فونكسيون يعني développement le deuxième développement ديال لا فونكسيون اللي ايكالا بي سي اكس appartient à 0 بي. alors حنا عندنا هنا الزيرو داخل هنا عفوا هنا خطأ في الكتابة، هنا غتكون أصغر قطعا وهنايا أصغر قطعا. دونك حنا عندنا الزيرو داخل. alors puisque 0 appartient à 0 pi alors f de 0 égale à pi. alors la somme en 0 est différent ديال لي موس ديال 0. ها حنا لقينا بأن واحد لا فونكسيون ماشي ديفلوبابل في البوان 0. غادي نشوفو بالنسبة لموان بي f de moins p plus 0 plus f de moins p moins 0 égale à 0 plus p sur 2 égale à p sur 2 et f de moins p égale à 0. alors f de moins p est différent de la somme en moins p. alors هنا f est développable n'est pas développable aux séries de Fourier sur les points moins p0 ولكن يمكن تكون développable في هذا الانترفال هذا. alors la somme f de x égale à f de x si x appartient à 1 égale à pi sur 2 si x égale à moins pi et 0. f n'est pas développable dans série de Fourier زعما au cas général. هذا écriture complexe بلا ما نكملو. هنا الكا جينيرال ديال لي كوفيسيون دو فوري. بالنسبه للكا جينيرال ديال كوفيسيون دو فوري حنا عندنا سوا اف اون فونكسيون دابا هنا مابقاش دو بي بيريوديك ولات دو ال بيريود. اذا دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم نشوفو الكا جينيرال ديال لا فونكسيون ديالنا.
منين كتكون عندنا واحد الفاصون جينيرال يعني دو ال بيريوديك انتيغرابل. لي فونكسيون دو فوري كيكونوا على هذا الشكل 1 sur 2l moins ln f de x, et pour n appartient à n étoile à n chaque يساوي 1 sur l moins ln f de x cosinus n px sur l. Si on a 2l égale à 2p, ça veut dire l égale à pi. Remplace l par pi. Alors qu'est-ce qu'on obtient? يعني غادي نرجعوا للبروميير كار اللي كنا كنخدموا به اللي هو دو بي بيريوديك. غادي نرجعوا بان لانتيغرال 1 sur بي لانتيغرال من موال بي لبي اف دو اكس كوسينوس ان اكس، يعني هذا كا جينيرال. هذا اذا رانا نشوفوا لا سوم ديالنا كي غادي تكتب ا زيرو بلس لا سوم نفس الكا. اون فوا تعرفوا كيفاش تخدموا يعني اللي خدمها في الاول غادي تعرفوا حتى هادي تخدموها. ايوا هنا اتونسيون هنايا بحال مثلا هنا في دي زيكزارسيس كيقولك مثلا 4 بيريوديك. الوغ هنا كدير 2 ال ايكال 4 ياك 2 ال ايكال 4 باش نحددو داك ال ديالنا ال ايكال 2 دونك لانتيغرال غادي يكون موان 2 انا هنايا باش نمشي لي كونديسيون ديال ديريكت لو جوردون نفسهم كيتعاودوا. هنا خصكم تعرفوا خصنا ندخلوا لا كونتينيتي باش ندخلوا لي سيري نعرفوا لي سيري هذوك زعما لي سيري كيفاش نحددوهم. ليغاليتي دو بارسيفال لا بارسيفال المهم لا كونتينيتي par morceau. Soit I a un intervalle de R et soit F défini fois l'intervalle I à R, une fonction. On dit que F est continu par morceau. يعني عندنا حنا واحد l'intervalle I كيفاش par morceau. Si pour tout couple AB appartient à I au carré, يعني كنشوفو A ونشوفو واحد B appartient à I carré, ça veut dire qu'A appartient à I et B appartient à I, avec A inférieur strict à B. F est continu sur intervalle AB, sauf en un nombre fini de points. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on a واحد l'intervalle AB, بما أن A و B ينتميان ل I au carré, راه يعني راه داك l'intervalle AB راه inclus في I. ياك؟ Alors F est continu sur AB, sauf en un nombre fini de points. Et les limites à droite et à gauche en point existe. راه يمكن يكون هاد الأ هو البداية ديال إي و ب هو النهاية ديال إي وتكون لا فونكسيون ما معرفاش في الأ بي، يعني يكون انترفال اوفير ولا واخا يقدر يكون اوفير ولكن خصها تكون يعني لي ليميت ا droite et à gauche en point existe et sont finis، يعني ما يكونش ماشي لافيني. رانا نشوفوا ليغاليتي دو بيرسيفال. ليغاليتي دو بيرسيفال ديمونستراسيون صعيبة شوية، كيعتمدوا دروس باش تعرف ديمونستراسيون. انا ماشي كنقول لك انا بحال هكا لان انا براسي ما عرفتش ديمونستراسيون. الوغ شنو كتقول لك؟ كتقول لك بان سوا اف اون فونكسيون دو ال بيريوديك كونتينيو بار مورسو سور موان ال ان. الوغ اون ا 1 sur ال l'intégrale موان ال ان اف carré x ديال x égale à 2 à 0 au carré plus la somme de n varie plus infini a n au carré plus b n au carré. كون قرينا الكومبلكس فوريا غادي تعرف هذيك لحقاش هذاك هو لو موديل او كار افيك سي ان. الوغ هنا باش نشوفوا ليغاليتي زعما كيفاش نحسبوا ليغاليتي دو بيرسيفال فين كانت الاهميه ديالها. اذا شنو كيقول التمرين؟ كيقول سوا اف لا فونكسيون دو بي بيريوديك ديفيني sur moins pp par de la fonction هذه trouver la série de Fourier. alors هنا غادي تحسب les coefficients بلا ما نعاودو نحسبوهم، غادي نلقاو série de Fourier با en utilisant واش اف ديفلوبابل ولا لا. ضروري غادي تستعمل وحده في لي تيوريم، سوا تيوريم دي ديكلي سوا تيوريم دو جوردون. الوغ هنا كيسكي راست هنا حنا عندنا لا سوم اف كتساوي لنا اف اي كونتينيو بلاتي. دونك قال لك لا سيري فوري لان الاهم ديالنا خصنا نعرفوا شنو هاد ليغاليتي دو بيرسيفال. قلت لكم لي سيري فوري كيمكنوا لنا باش نحسبوا لي سيري، يعني لي سيري انفيني مثلا كيكونوا دي سيري معقدين يمكن لك تلقاهم.
la somme 1 sur n au carré égale p carré sur 6 zeta 2 égale p carré sur 6 zeta 2 يمكنك تلقى هادو ويمكنك تلقى الى لقيتي زيتا 2 يمكنك تلقى زيتا 4 ولكن خصها تكون عندك واحد لا فونكسيون فهمتي زيتا 4 زيتا 6 يعني زيتا 2 ان بواحد الفاصون جينيرال دونك حنا عندنا هنايا ان سور بي لانتيغرال موان بي الوغ شنو هو قالك ديتيرميني لا سوم هو شنو قالك اون ابليكو ليغاليتي دو بارسبال دوني لا فالور دو لا سوم هادي يعني 1 sur 2 بلس 1 au carré كنلاحظوا بان لا سوم سيري د فوري خرجت لنا بحال هاد الشكل هادي وهاد ايكالا بي سور 4 ايكالا اف دي اكس ياك حنا عندنا هاد ليغاليتي دابا باش نشرح لكم هاد منين جات هادي خصني ضروري نستعمل واحد التمرين ضروري هاد التمرين هذا خصني نخرجو ولكن دابا ما كيكفيش الوقت ضروري غادي نديرو هو نيت بوحدو غادي ندير الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم اذا هنايا ضروري باش ندير فيديو باش تفهموا هاد القضيه ديال بي سور 4 ما عليناش حنا دابا الاهم ديالنا باش خصنا نطبقوا ليغاليتي دو بارسبال عندنا لا سوم هاد لا سوم دو ان ايكال 1 جوسكا بلس انفيني دو ا ان او كاري بلس بي ان او كاري بلس 2 ا 0 او كاري ايكال هادشي الوغ 1 sur p l'intégrale moins pp d de x égale la somme de n égale 1 plus infini bn au carré حنا عندنا ال ان égale 0 الوغ بي ان هي اللي بقات دونك هادي كتامبليك بان 1 sur p de p لحقاش الانتيغرال ايكال دو بي ايكال لا سوم ديال شنو بي ان هي هاد بي ان هي اللي عندنا هاديك او كاري دونك 2 ايكال لا سوم الوغ هادي باش تفهموا واحد الحاجه هادي راه كاينين دي تيرم كيمشيو كيفاش دي تيرم كيمشيو رانا نديفلوبيو هاد لا سون كيفاش نديفلوبيوها زعما نفرقوها زعما نعطيو بوغ ان ايكال 1 بوغ ان ايكال 2 بوغ ان ايكال 3 جوسكا زعما لانفيني كاع رانا بوغ ان ايكال 1 موان 1 على بويسونس 1 موان 1 على بويسونس 1 اكوا ايكال موان 1 موان 1 ça veut dire 2 هاد التيرم كيبقى رانا ان ايكال 2 1 moins 1 à la puissance au carré. Il y a 1 moins 1 à la puissance 2. Il y a 1 moins 1. Il y a 0. يعني كنلاحظوا بان لي تيرم يعني pour n égale à 2k ياك يعني بير pour n égale à 2k كيمشيو واحد لي تيرم اللي هما زوجيين شنو كيبقى الا لاحظتوا معايا كيبقاو غير فرديين كيفاش زعما الفرديين كيبقى n من 1 3 5 7 9 11 13 15 هادو اللي زعما هكا حتى غادي حتى لانفيني يعني واحد لا سوم لانفيني ديال اش حنا عندنا هاد جوج غتخرج يعني 4 البي غتخرج تقول لي 4 على بي او كاري شحال تبقى لنا هادو هاد التيرم هذا اللي بالنسبه لي لاصق فيه ان يعني يبقى فيه عاوتاني حتى هو غير التيرم يعني الامبير يعني 1 sur 2k plus 1 au carré هي هادي au carré و لا سوم كتعطيك هادي يعني لا سوم كتعطيك بي كاري sur 8 دونك هذا هو الدرس اذا كان معكم حمد يعقوبي وكنتمنى الشرح يكون يعني تستافدوا ان شاء الله بالشرح اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا الحصه المقبله غنحاول ندير يعني واحد التمرين ولا جوج باش نفهموا هاد السيري فوري هاد التمرين ان شاء الله باش نديرو فيديو ديريكت اذا باش الحصه اللي موراها ندخلوا لي فونكسيون اولومورف لي فونكسيون اولومورف يعني غادي نشوفوا تيوريم دو ريزيدوس غادي نشوفوا فوقاش كتكون اف اولومورف فوقاش كتكون يعني شنو هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون اف شنو هو اللوغاريتم ديال النومبر كومبلكس يعني بزاف د الحوايج تشوف اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم كان معكم حمد يعقوب ان شاء الله كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وشكرا بزاف على المتابعين ديالنا وما تنساوش تابوني لليوتيوب وكنتمنى تبارطاجيو الفيديو كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم شكرا بزاف